استاذ حمبوك خصني نص نقطة باش نبلع ال module، ما نزيدش. انت خانس، انت موسخ، انت مدقلص، ما تحضرش les cours. Zéro. بابا خسرت الباك. بابا خسرت مخسر الباك. معليش ودي، العام الجاي زي الروح. وانا تاني بابا خسرت الباك. Ça va شوية ولا؟ اش كدير؟ راني شاد الحيط parce que تربح الباك، تدخل la fac، تجيب la licence وتشد الحيط. Bon، انا اختصرتها parce que خسرت الباك. بابا خسرت ال bac. Téléportation. Fuck. واش الحاج، خسرنا الباك ولا بتلعب انا اينشتاين؟ بابا انا واحد شيء تساوي. أه، ما على باليش. في عمرك 50 عام وما تعرفهاش، وانا 18 عام عندي جاي في الدنيا وباقي نعرفها. خسرت الباك. بابا باك. شاه شكون خدت من عمي خسرنا الباك. خسرت الباك عمي، انا تاني. حسام. صباح الخير شيخ، اسمح لنا يا شيخ، والله ما رقدنا عباك l'humidité هلكتنا، انا قدام ال lycée يا شيخ. هاو خرج sujet. هذوك كنا connectés وخرج sujet يا شيخ. شوف نصوره لك تمتم Viber، بعث لي الحل يرحم باباك. بارك الله فيك، صحة. ريح معايا only نا دقيقة. وحد التوفيق، حد بالتوفيق ان شاء الله يا شيخ، بارك الله فيك. هيا الصحة. انا الاول لا راني حفظته. شو هاد العام عامنا لازمش كاع نديرو ال retard، éviter ال retard برك. واش خوك تا وبلي وقيلا تاك عيان، ماك مريفيزي والو على حسب الشوفه نتايا. Activé برك، راني مريفيزي وكلش، مانيش نرقد même pas الليل. يا circulation حبست. حضارات حضارات، افتح لنا طريق حضارات، خويا حيجوز الباك، انا retard. لا غالب خويا، الطريق مغلوقه وجاي الوزير راهو retard، بعد باك الوزير ومن بعد وليد الوزير ومن بعد les caniches تاع الوزير، انا ما عندي ما ندير خويا، نستنى. يا خو. ابي راه ابي. ايا ومن بعد يا Activé. ان شاء الله اسمع كل سكر سكر. ايا ومن بعد خو. لا سلحون. ايا قلع قلع خويا، جي جي جي، عباك شنو راه 6:30 راح الحال خو، واش بيك؟ 6:30 راح الحال، تمسخر بيا انايا؟ والله ماني فاهمك كاع، حق الله انا هاد السيد ما قرا ما والو، جاي دركا يقول لنا 6:30 راح الحال. يا خويا صح، مع الاول باك ما كنتش كاع دايرو في بالي، بصح دوك عباك شنو راهي تلفت لي، est-ce que ندير médecine ولا ندير pharmacie ولا المهم نوصل في الوقت، انا هذا ما كان وصلني في الوقت خويا العزيز. اجري اجري. الحال ماشي كاع وقتهم هادو. وشنو؟ خلاص الوقت. كيف خلاص الوقت؟ حياتي كاع وانا نجبد دوك هذيك خلاص الوقت. خلاص الوقت. كيف تاع اكسكلو لو كان ما ندخل. خلاص الوقت، عوضك الله. يا يما ولا بلوني ضيعتوني حياتي ما بوتي يا حل بابا. جاي. العام الجاي تسمى راه العام تاعي c'est bon. يا خير. هاكو حبه حلوة، ما تخلقوش هذا الباك ما كاين والو. نحي نحي نحي، هاك فهمتوا؟ هاي ليك حلوة. ما كان شيخ، ما كان انا حلوة، ما عنديش stress، عطيني برك ال sujet 2 parce que ال un ما نسحقوش. سهل، نعطيك ال un ونعطيك ال deux. لا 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 ما كانش، والله غير هو تاع الفيسبوك يا خو، deux deux خو، هذا هو هذا c'est pas la peine. صح شيخ. وانت باش نعطيك؟ نعطيك ال deux ثاني. الان الان الان. الله يبارك هاد العام كاع في الورقة تاعو واحد ما copia. هاد العام والله ما عذبونا يا خويا. استنى مازال الحال، مازال الحال. 20. C'était trop facile. يا شيخ على بالي انا راني شوية retard، صح هذيك هي 10 minutes درت في ال sujet. عندكم نص ساعة برك، مازال مازال. هاك يا شيخ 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 va شيخ. بنتي تعيط، والله ما عندكم هاد العام وانت مازال ما كملتش. ما عندكش connexion، ما عندكش connexion. انتهى الوقت، عيدوا الاوراق. استاذ زيد لنا شوية معليش. 5 سوايع يكفي. يا استاذ الموضوع والله غير طويل وصعيب. يكفي. ماشي تاع 5 سوايع، تاع 6. اعيد الاوراق يكفي. البلاد عصر الحجري سبحان الله، ما كاينش connexion يا مسيو. واش كان كسر clavier، كسر تاع بابا clavier. يا خويا واش بيك سبحان الله، connexion ما كانش. انت تكونيكتي بلا VPN يا اخي، غدوه كاين الباك. واش دخلني في الباك انايا؟ انا جيت نكونيكتي انايا، أو سبحان الله. الوزيرة نحات connexion، خافت يخرجوا les sujets، فاهمني؟ alors نحاتها. سبحان الله، الناس اللي هيك normal طلعت القمر خلاوهم يكونيكتيو، جوزوا الباك، جوزوا كلش كاع. c'est bon، انا درت لك هذا ال logiciel VPN هذا، دوكا انت بنادم راك في ماريكان، كي راك تكونيكتي في ماريكان. انا فاش حد الوزيرة زعما ما ملقتش بلي الناس قادر دير هذه VPN وتكونيكتي، زعما راحت نحات لهم كاع connexion. Quelle solution. يا خويا merci beaucoup. لا مزيان، connecté connecté. Vous avez le profil monsieur، الله غالب عندك باك 2016. ايه، ماشي la faute تاعي باك 2016، انا الباك هذاك جبتو avec mention هاي. Mention، شوف الله يبارك، هذه normalement تحطها في داركم 17 ويكذب على ولادك، قال انا قاري و fort. ما تسخاش بينا، كاع فاقوا لكم 2016 تريشيتو خلاص. انا ما تريشيش، لا غالب، عامي طاح في باك 2016، واش ندير؟ Malheureusement يا حبيبي يا خويا، انا نقول لك انت ما عندكش niveau، انا نقبل BEM، نقبل cinquième، انت ما نقبلكش. اسمع، BEM خير مني انا. Bien sûr، niveau عليك niveau. هما يخرجوا les sujets وحنا نحصلوا. اه bien، alors. Coupé.